السلام عليكم. تكملة للدرس الأول. أول شيء أخذنا لحام التيك، التذويب واستخدام السلك نقطة نقطة نقطة. الدرس الآن لحام الزاوية. قبل ما نلحم هذا السيم جديد نعوجه. ليش؟ عشان لا يفوت بالعين وما يكمش. اوكي. هسه الماكينة الغاز نحطها بداية من 10 12 ماكسيموم 15 بار تيك. أكثر شيء بين 10 وال15 بار أكثر شيء. 10 أنا حاطها. الماكينة كل مليمتر احنا اتفقنا انه كل مليمتر تيك هو 25 امبير. 3 بليت هو 75، بس احنا سويناها على 100 لانه تدريب. هسه راح اشوفكم شلون نلحم. اول شيء ايدك لازم تظل مستقيمة. مثلا هاي واحد. الشغلة الثانية هنا تحط ايدك وتمشي. ليش اللحام يصير عندك مستقيم وجميل؟ هذا في لحام التيك. هسه راح نلحم الزاوية. الزاوية التورست 45 درجة بالزاوية، ومو لازق، مرتفع شوية 45 ومايل لجهة اليمين شوية. زين. أول ما نلحم نحمي المنطقة، بس تحمى وصار الحديد يطبخ نبلش نحط الواير. يلا خلاص. نقطة نقطة. ما نستعجل جدا على مود لا يخرب اللحم. خلاص ما نضل نقطة. هي الدخبة. هاي المنطقة اللي عمتها شوفوها. سواد جوا سواد فوق. هذا لأنها تدريب أول مرة لكم. هاي تمام. شوف وراها ماكو حديد احترق. هنا أنا ما احترق الحديد. ليش؟ لأنه مضبوط اللحم، ودائما مستقيم تلحم وليست موجهة. ممنوع هاي الحركة، هاي مو بعيد. مستقيم. شكرا جزيلا.